عليكم اخوان. اليوم عندنا علاج الكحل، يعني لو المدخنين، الكحل المزمن ان شاء الله بابسط صوره. ناخذ ينسون وباب النق. هذا باب النق، هذا ينسون، ملعقه واحده، هذا ينسون وهذا باب النق. نخليه هسه شوفوا اخوان يفور، يعني يتخدر لمدة يعني دقيقة، وراها نطفي ننتظره دقيقة يعني يهدر النور، نشربه. ان شاء الله شفاء تام للجميع ان شاء الله. سووا متابعة وحركة الاكس بلوك.